خيي، خالي، ستي، بيي، رفيقتي، زميلي بالشغل، أمي، ابني. بالبيت، ما هي ما بتظهر لمطرح. على الأرجح بالبنك، يمكن عند الجيران، بالدكان، ما بيعرف وين، بالشغل، يمكن هي وعم تشتري غراض، بالمطعم. كم روح لازم تروح لنلتزم؟ خلنا نلتزم.